أنا بس الحقيني باللحن. اسمعي، أبا هند فلا تعجل علينا، أبا هند فلا تعجل علينا وأنظرنا نخبرك اليقين. سكابة يا دموع العين سكابة، تعي وحدك ولا تجي مع حدا. حدابة! لا تجيب الحدابة مشان الله. بأننا نورد، اسمعي، بأننا نورد الرايات بيضة ونصدرهن حمرا قد روينا. وإن جيتي وجبتيها معاكي لا هد البيت واجعل. كانوا بيت يا بابا الدار، لا هد الدار. رندا، رندا، رفيقتك رندا ما صبي لي مي. يلا بابا ريحيني، الله يريحك. هاي للمرة ال50 من عيدها، الله يوفقك. أنا هي القصيدة اخترت لك إياها ليش؟ لأنه فيها إباء وفيها شموخ. من أنو بحر؟ من أنو بحر؟ اللي عم تسأليني؟ لك عم أسألك إليك. كل قصيدة قلت لك بتتغنى على سكابة يا دموع العين سكابة، من أنو بحر؟ الطويل. لا مو طويل، القصير. يا سروكي إن شاء الله. لك بابا الله يوفقك، ركزي معي. طب اسمعي، بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة جميل. أيوة ركزي على هذا الغباء، لأنه بعد فترة هذا الغباء هو اللي بده يشلطني بابا. ماشي بابا. شو ماشي؟ يا رب دخيل اسمك، يا رب فتح لها مخها بس لحتى تاخذ البكالوريا يا رب. اسمعيني منيح، هي القصيدة ليش اخترت لك اياها قبل البحر؟ عمو صباحا يا قوم. عمو صباحا يا قوم؟ يا عمو عيوني من الصبح وما عم تفهم علي. رندا عادي حبيبي، مو طالعة لحدا غريب، لأبوها. ضحكتيها؟ بس قربي ناحية. بابا هاي القصيدة لعمرو بن كلثوم. أنا ليش اخترت لك إياها؟ لأنه الزلمة أبى الظلم وأبى الإمبريالية. بابا ليش على دوره لهذا اللي عم تحكي عنه كان في إمبريالية؟ طبعا بابا، بكل فترة من فترات التاريخ إلا إمبرياليتها. مشان هيك بتشوفي القصيدة مدرسة بالإباء، مدرسة بالشموخ، مدرسة بالتصدي، بالعطاء. معقولة ما تعرفي من أنه بحر؟ البسيط. يبسطوك إن شاء الله، مو قلتي لي بسيط وقلت لك لا؟ لا قلت لك الطويل. لا اسمعي رح خففها عليك. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة جميل. اتركي لي هي، ركزي لي على الشطر الأول. بحور الشعر وافرها جميل، وافرها جميل، وافرها من أنو بحر؟ وافرها. رندا هي بلد. صباح الخير بابا. صباح الخير ديكستار. تعي تعي رندا شوفي ابنك، تعي شوفي يا شوفي. شوفوا انت، هذا هو الجيل اللي بده يعمر لك البلد. تشرب قهوة ماما؟ لا ماما أنا بدي أروح، بدكم شيء؟ يلا bye. عندك؟ آخ هاي الوردة تبع عمك. شو طلعي لي بهالمنظر؟ هذا عم بيمر بضغوط، لك هذا عم يضغط علينا وعلى كل العيلة. وين رايح؟ شو وين رايح بابا؟ رايح على الجامعة. هيك؟ اسف بابا بس امبارح انا كنت عم بشتغل على اختراع. بعرف عم تشتغل على اختراع جديد. تمام تمام. تشرف، البس بنطلونك وروح. طيب يلا يلا. لك بس نفسي انا اعرف على شو توحمتي لما جبتي هالتخلفه هي. لك نورما وين؟ نورما. بابا، نورما، شو عم تعملي؟ شو عم تعملي؟ تأخرتي على جامعتك. بابا، عاملة جلسة تواصل وتحية للذكرى السنوية لرحيل مونغ سين. ايوه، الله يرحمه بابا، الله يرحمه ويحسن إليه. بس ما قلتي لي بابا، مين هو هذا المونسين؟ بابا هذا مفكر صيني، يعني فيك تقول مثل ابن خلدون عنا. لا، يا والسبت نعم. هلا كمان عندهم هيك بيعمل جلسة وتحية لروح أبو بكر الرازي. بابا شو خصي بهي؟ قومي بابا، قومي قومي، الله يرضى عليكي، قومي مشطي شعراتك وغسلي وشك. اقسم بالله هلا اذا بشوفك مونسن بقبره راح يوقف شعر راسه. قومي. بابا، علم الطاقة والنفس بيقولوا إنه الطاقة بين البشر بتكون بأوجها الصبح بكير. بأوجها؟ نعم، معناتها أنا يمكن من وراكم راح موت بأوج الصبح. بابا، كل ما حاولت أثبت لأمك إنه أنتوا عيلة طبيعية وما في داعي نهج ولا نسافر، بترجعوا بتخوزوني. يلا قومي قومي. لك رجعتي يخرب بيت قلبك. تعي لهون قومي، يعني ما راح يرتاح بقبره الا اذا عملتي هالجلسه. قومي العمى. ايه سمعي لي القصيدة، حفظتها بصم. ماني فاضية ماما، بدي اطمن على خالك سعيد. شو بو؟ ما؟ لك لك ما مات، بدي اطمن عليه. بقومي. مو انا مين بده يسمع لي القصيدة؟ ليكي سلمى، انا مالي خلق عليكي هلا، لا انت ولا قصايدك، عم تفهمي؟ امسكي امسكي ولك امسكي انتطري. الو حبيبي، لك وينك لك سعيد؟ والله عم يصفر ركبي من الخوف عليك. شو ولك علي صوتك شوي، عليه. شو؟ عالسقيفة؟ لك شو عم تعمل عالسقيفة؟ إذا كل الحارة هربت، أنت شو ما قعدك بالبيت؟ بتطلع هلا، بتطلع وبس تطلع بتدق لي، عم تفهم؟ تعي وحدك ولا تجي مع حدا، وإن جيتي وجبتيها معاكي. لك اسكتي لا تفضحينا، ما تطلعي صوت كثير هلا بحس بابا. على مهلك، ايه وانا شوي وراجعت لك. وسكابا يا دموع العين سكابا، تعي وحدك. على اي بحر هي كانت يا سلمى؟ عادي بقى تذكري على اي بحر كانت. البسيط؟ لا مو البسيط، يمكن الطويل. الطويل، ايه ايه الطويل. الوافر. ايه ايه بابا الوافر، الوافر، الوافر. بحور الشعر وافرها جميل. كثير حلو. بابا سعيد. مين سعيد؟ بابا سعيد. سعيد مين سعيد؟ بابا ركز معي. سيغموند فرويد بيقول إنه الإنسان بلحظة استيقاظه بيكون عقله الباطن هو يلي شغال، وبيكون أقل قدرة على تحمل المصائب والأخبار السيئة. لهيك لا تنفعل وركز معي كثير منيح. بتعرفي شو بيقول جيفارا؟ شو بيقول بابا؟ بيقول إذا عندي بنت مثل حكايتك لازم زتها من راس الجبل أو الحجب شي غابك بالشارع كل الضبع. هلا هو هيك آية؟ لكان جاي تفيقيني مشان شو بيقول فرويد؟ بابا يعني أنا عم خبرك مشان عم مهد لك، يعني عرفت شلون؟ أنا بدي إياك تصحصح لأنه سيغموند فرويد بيقول. لا لا والك، أنا قلت لأمك ما حدا بيفيقني إلا إذا في شي كارثة. الكارثة. لا. يا ربي شو هاد؟ شو هالأصوات؟ ما بتخلوا الواحد يعرف. سدي دخيلك يا جهاد استعجلت. ماما لك بعد شو صاير لك؟ لك انت كيف؟ ماما حبيبي خلاص يا عكسهم. تعال شوفي، ما بيصير هيك يا استاذ جهاد، ما بيصير هيك. هلا مين بده يصلح لاهل البناية؟ شو اللي صاير؟ اسأل هالجحش الابن الجحش ابنك رضال. شو عمل ولا؟ مالي عامل شي بابا. ولك العمى بقلبك. ابو رضال نزل ايدك. انا مربي اولادي بطريقة حديثه، اما الضرب والاساليب الرجعيه تبعكم ما متعودين عليها بنوب، واذا واحد بيرفع ايده على ابني بكسر له ايده بحمله اياها. ولو استاذ جهاد، انا فهمان على كل كلمة قلتها، بس انا عملت هيك مشان اهل الحارة يفشوا قهرهم حتى ما يأذوه. ولو فوت لجوا ولا فوت. يلا لشوف، يلا يا جماعة، أنا رح أحكي مع الأستاذ جهاد واعتبروا الموضوع محلول، أنت شاطر بس بضرب البوكس، يلا لشوف، يلا يلا. العمى بقلبكم العمى، قد ابنكم هذا بتضربوه؟ يخرب بيتكم مغرزكم. فوتوا انتوا، فوتوا فوتوا فوتوا. لك انت شو عامل؟ والله يا بابا ما عملت شيء، قالوا لي خطوط النت عندهم عم تعلق، رحت بدي اصلح لهم اياها، بعدين ما بعرف شو صار، هذا الخط من هون وهذا الخط من هنيك، هذا عم ينق علي من هون وهداك من هنيك، تلعبشت الخطوط بقلب بعضها، تلعبشت وما عاد فهمت شيء يا بابا. اي شغلتك هي؟ الله لا يعطيك العافية. شغلتك هي، قل لي بس شغلتك هي. لا مو شغلتك. استاذ جهاد، استاذ جهاد، اساليب الضرب ما بصير. لك يا ابو نضال. يا حبيبي يا استاذ جهاد، هي اساليب رجعية. شايف ابنك ما اشحشه انت اكبر قدر؟ يعني كمان ما معقولة أهل البناية تتعطل خطوط. لك هن الحق عليهم، هن الحق عليهم، مشان يوفروا قرشين ما يعطونا لموظف الاتصالات، اعتمدوا على جحشنة هذا الزلمة، خلي ينبسطوا بكحتنتهم. استاذ جوهر، ابنك ضارب الخطوط كلها ومخربطة مع بعضها، صار بدها منجم لحتى يحلها. مو مزبوط هذا الكلام عمو. انت اسكت، حسابك جوا. يمكن اجوا أهل الحارة. تعال هون. مرحبا سهر. كيفك سلفي؟ سعيد. سعيد. فوتوا بابا، فوتوا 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 لعند عمتكم، فوتوا. وعاثوا في الأرض فسادا.